السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده قدروا. هذا كيكون اول فيديو ديالي على اليوتيوب، كنتمنى انه يعجبكم. حضرت فيه بريوش على شكل شهده، عمرته بلا كريم باتيسير وحبيبات الشوكولا. كيجي هشيش وبنين، كيعجب الكبار والصغار في نفس الوقت. والمقادير ديالو بطريقه سهلين بزاف. ندوزو المقادير. كنحتاجو 2 معالق كبار ديال الخل، 6 المعالق كبار ديال الزيت النباتيه، حبيبات الشوكولا تقدروا ديروا شكلاط عادي تقطعوا قطع صغيره، 2 معالق كبار ديال الخميره الفوريه، 2 معالق كبار ديال النافع وحبه حلاوه مطحونين، 4 المعالق كبار ديال السكر سنيده، خماره حمراء، 2 كيسان ديال العنبه ديال الحليب دافي، كيلو ديال الدقيق الابيض وفاني. ندوزو للطريقه. في العجينه الكهربائيه ديالنا اولا في القصعه كنخليو الكميه ديال الدقيق كامله اللي عندنا، يعني كيلو ديال الدقيق الابيض. انا هنا كندمج المكونات اللي هي ناشفه، عاد من بعد كندوز المكونات السائله، كنزيدو عليها السكر سنيده. الا بغيتو البريوش ديالكم يجيوش حلو بزاف تقدروا تكتفيو غير ب2 ديال المعالق اولا 3 على حسب الذوق. كنضيفو الخماره الحمراء. من بعد هنايا نسيت ما قلتلكمش اننا كناخذ واحد نص كاس ديال الماء دافي، كنخلط معاه الخميره الفوريه. كاين اللي كيعجبو يديرها حبيبات يقدر يديرها، انا لا، انا كيعجبني نخلطها مع الماء عاد نضيفها من بعد. الخليط ديالي كنزيد الفاني، من بعد كنزيد 2 معالق كبار ديال حبة حلاوة ونعناع مطحونين اللي كيعطيو مذاق هائل للبريوش. كنبدا ندمج المكونات، كنخليهم حتى كيتخلطوا مزيان، عاد من بعد كنضيفو لهم المكونات السائله. فاش كنشوفوهم تخلطوا مزيان كنبداو نضيفو المكونات السائله شويه بشويه. كنزيدو اول حاجه الزيت النباتيه، تقدروا تعوضوها بالزبده، انا هنا اكتفيت بالزيت. من بعد كنضيفو الخل اللي كيهشش وكيجيبها رطبه، ونخلطو مزيان. ومن بعد غنضيفو نصف كاس ديال الماء اللي خلطنا فيه الخميره، كنزيدوه الخليط ديالنا ونخليو كلشي كيتخلط مع بعضياتو. من بعد عاد نضيفو الحليب هو اللي غيجمع لنا العجين ديالنا. انا قلت لكم في الاول 2 ديال الكؤوس، ولكن هنايا درت 3، درت الكميه اللي جمعت لي الخليط. خصكم ديروا من 2 حتى 3. مهم الكميه ديال الحليب اللي ما تخليش العجين سائله وما تعطيش ما يكونش العجين قاصح. هنايا كما كتشوفوا غنديروها في الاناء ونخليوها ترتاح نغطيوها واحد 5 دقائق بعد نخدمو بها. هنايا العجين ديالنا كما كتشوفوا نقسموها باش نقدروا نتحكموا فيها. تقدروا ديروا بها قريشلات، تقدروا ديروا بها بتي بان. هنايا العجين غندلكها بالمدلك مزيان ونطلقها حتى تبان لي انها طلقات مزيان. هو اهم حاجه انه السمك ديالها ما يجيش رقيق وما يجيش غليظ، يعني تجي في النص باش كتجي مزيانه. وهنا انا غندهنها بلا كريم باتيسير ديال العلبه عادي، خلطتو مع الحليب والسكر سنيده والزبده. تقدروا تصوبوه في المنديل وتقدروا تستغناو عليه كاع، ديروا كونفيتور وديروا شي حاجه. هنايا لا كريم باتيسير كندهنها مزيان على العجين ديالنا كامل كما كتشوفوا معايا. من بعد غنجيب داك الحبيبات ديال الشوكولا غنبدا ندردرهم مزيان على العجين حتى كنشوفوا انه العجين كامل ولا فيه الحبيبات. بعد نبداو بشويه بشويه باش ما تقطعناش العجين، حيت فيها داك الحبيبات اللي يقدروا يقطعوا العجين. نقولوا شويه بشويه. هنايا حاولوا ديما تخليو التلويه ديالكم في صف واحد باش يجي داك زوين. تقدروا تعوضوا الحبيبات ديال الشوكولا بداك الشوكولا اللي طويل حتى هو كيجي زوين. يعني قبل ما تلوي في كل تلويه دير الصف ديال الشوكولا تلويها. هنايا من بعد ما كنساليو تلويه العجين ديالنا غندوزو اننا نقطعوها. انا في التقطاع ما كنستعملش السكين، حيت السكين كل ما كنقطعو به كل ما كتجر معنا العجين
كنستعمل الخيط. هانتوما تشوفوا معايا كيفاش الخيط كيسهل التقطيعه ديال العجين، ما كتضرش معكم كيف ما كنقول لكم. هانتوما تشوفوا معايا كنحطوا الخيط تحت العجين وكنقطعو، من بعد كنستمروا في التقطيع ديالنا. كنجيبوا واحد المول اللي هو دائري، تقدروا ديروا مربع على حسب شنو عندكم، ندهنوه بالزبده والطحين ونبداو نحطوا العجين ديالنا. المهم داك الطريفات نحاولوا نبعدوهم حيت تختمر. من بعد هنا من بعد ما كتستمر كندهنوها. انا باش كندهنها كندير بيضه ومعلقه صغيره ديال نسكافيه ومعلقه ديال الخل. داك اللون ديال النسكافيه كيجيبها زوينه من مور ما كطيب. وكنحاول انني ندهن العجين مزيان بالخليط، كنشوفوا انه تدهن مزيان وكلشي تدهن الاطراف وكلشي. من بعد كندردر عليه اللوز وسكر سنيده. هنا عندي اللوز محمر ومطحون، وزدت عليه معلقه ديال السكر سنيده حتى هو كيجي زوين. داك السكر مع داك اللون ديال القهوه كيجي زوين. من بعد كندخلها للفرن. الفرن كنشعل انا غير تحت على نار مهيله، كنبقى نزيد شويه بشويه باش كتبقى تطلع حتى هي مزيان. هانتوما كتشوفوا معايا كيفاش من بعد ما كتخرج كيفاش كتكون زوينه وكتكون اللون ديالها زوين من الفوق كيف ما كنقولوا. هانتوما مترشفشه وزوينه كتجي بنينه بزاف. وهنا كنكونوا وصلنا لنهايه الفيديو ديالنا. كنتمنى ان البريوش يكون عجبكم، كنتمنى انكم تجربوه، واللي جربوه يخليها لي في لي كومونتير، وكنتمنى انكم تشجعوني حيت هذا اول فيديو ديالي. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد في وصفه جديده، والى اللقاء.